ما عم بيوقف سعلي، بلكي من الموسم، بلكي لقط فيروس، اسمع ابني ما كان يسعل، فجأة علقت عليه بطلت تروح. إحدى الفخوخ اللي بنوقع فيها لما الولد ضلوا يسعوا لفترات طويلة ونبلش نفكر بالحساسية، يمكن يكون مشردق ببارت من لعبة أو بأكل مثل الفستق عطيتوه إياه على عمر بكير شوي. لهيك انتبهوا شو عم بتطعموا أولادكم بأي عمر، وانتبهوا بس تجيبوا لعبة تقروا عليها إذا هي منيحة لعمره ولا لا. وإذا صار في فجأة سعلي بدون إنذار وبدون ما يكون في لها مسبب قبلها مثل رشح أو تحسس، انتبهوا لهيدي النقطة.